عنه شفتهم مال جمرة جمرة أنت بس أنا كده شو بل شفتهم مال وعلى بريتوريا بريسون كله تلاقي أفريقيا كله مشاركة له لبتع مستوى بانداتات مستوى ثلاثي حتى يوم زم بانداتات يوم بهالي سواء عنكو هم راكبينا سواء عنكو حبيبنا تاتبراينا هم راكبينا ما عدم وقت ما بديكا نالو أي كتاوي نتاع تبلت بهالي توصل انت هالي وسمو نتي بدن كارو كم كتاب زلنا ينون نعلم كنا إحنا جدا شغل غنا أن قرر كوسفان كوزينول تخمنا في أخوة يه تنتظر هذا رايا بتاعينون هذا أكثر أكثر تقول جل أبوها هذا تدري ما نايدرون تأتي أكثر تو دحين كل هذا لقينا كذا سمعنا في كم تجاجم لو أكثر تدري في بسكنارة مختلفة سرح ذنبه أسرعنا نجمع ذنبه إذا كان مزيو أنا زي أخرين سرعنا تطوف بس شوفوا عيدي وين من تدري وين تدري وين أبدا سرعنا عم دري خاصة إذا قردي ثلاث شهور لهذي وصل عندي على ما أحد إذا قردي بدن بجيره مجلس هو لا وجه عليه خلاص أنا هنا بدرس أصيلا نيوم فعلوا من تدري بصراحة نورمال أوكي عربية تقول تجار تقول لو نايم تقول مصطفى كم ذا قاتل جينا خدينا مصطفى هنا عبد الله بعربية مثل أول النبي مصطفى بعد يعني تقدم أو ترح شيء كذا على كون الكروان سيتا أبريو مبروك على بداية أبدا أبدا أنا أول بداية كنا تقولون أن كل عالم أفراد لبس مهاجرات سراوي تراي أمريكا تراي أفراد بوتا أمريكا تنادوا تنادوا ناي بسكن أرومو دورون يريد أفراد سايد وجنيه تجنيه أفراد يكون نابس نارجتها نتحدث نجيب بريسلا هذا هذا مثال إذا تراي أنت فاكر إذا تراي مثال يدو تراي سوات مقرنه هذه ناسينا حديثنا جو رسنا حديثنا جو